الحمد لله. Donc نبداو بالتيليكاب. عندنا UN est égal à n+1 sur 2n plus 1. أول حاجة كتبت لكم داك الريزومي في الجروب، حطوه قدامكم باش تعرفوا. المهم اللي بغا يحطو قدامو يحطو. بون نبداو بالأولى، عندنا n+1 sur 2n plus 1. دابا باش نبينو بلي اون سيري، نبينو لا ناتور ديال اون سيري en général convergente ولا divergente. كنحسبوا الليميت، إلا لقينا الليميت différente de 0 دونك نيشان كنقولوا بلي هذيك لا سيري اي ديفيرجونت. مكاينلاش ندير ديك كريتير دو رايمان ولا كريتير اي حاجه، المهم داكشي كاين بلا ما ندير حتى حاجه. اما الا لقينا لا ليميت ديال هاد او ان لقينا كتساوي 0 دونك هنا منقدرش نقولوا كونفيرجونت ولا ديفيرجونت. هنا كنخدموا دوك لي كريتير. في هاد لو كاع عليه درنا هذاك الدرس كامل، داك لي كريتير دو رايمان، الامبرت، كوشي اتسيتيرا. دونك هنايا في هاد الاولى غنحسبوا الليميت. الا جينا نحسبوا الليميت ديال هادي غادي نلقى 1 سور بحال دابا عندي 1 بلس 1 سور 2n بلس 1. هاد 1 بلس 1 نهبطها لتحت تولي عندي 2n بلس 1 سور 1 بلس 1. ما درت والو. كلشي مزيان ياك؟ سي بون. دونك هاد 2n بلس 1 فهمتو؟ لا، الا كانت ليميت سولني اشرف، الا كانت ليميت ديال او ان كتساوي 0 ماشي كونفيرج. ليميت ديال لا سيري ماشي لا سيري ديال هذيك او ان لا سويت اللي في لا سيري الا كانت كتساوي 0 راه ماشي كونفيرج. صافي. بون دونك 2n بلس 1 كتكتب سو فورم n بلس 1 لا n بلس n بلس 1 دونك كتخرج لي n بلس 1 غادي تمشي ليا مع n بلس 1. نكتبها هنا تخرج ليا واحد سور n غتبقى لي واحد n سور n بلس 1. فهمتوني كي درت ليها؟ هدى اللي ما فهماش يقول لي. نعملو غير بالان راه غادي تخرج زعما عادي. عاودي ما سمعتكش. نعملو بالان الفوق والتحت غتخرج ان دومي. وي كاين بصح عندك الحق غتخرج ان دومي. المهم حتى هادي ميثود المهم هادي اللي حسبت غتخرج ديفيرجونت بما ان ان دومي ديفيرون دو زيرو دونك غتخرج ديفيرجونت. بلاتي نكمل هاد لا ميثود اللي درت. دونك الا درت ليميت ديال هادي في لانفيني غتخرج لي واحد، حيتاش اكبر حد على اكبر حد غتخرج لي واحد. دونك 1 بلس 1 sur 1 plus 1 هي 1 sur 2 هي 1 demi. Donc divergente. C'est bon? Sn moins Sn moins 1. علاش كتهضر؟ واش في série télescopique؟ لا في ديك لا série harmonique. أشرف ما فهمتش شنو بغيتي تقصد. شنو المشكل؟ أشرف أكتيفي الميكرو.
وي راه قلتلك أشرف بلي ميمكنش اون سيري لا سويت ديالها ديك UN تكون كتساوي الليميت ديالها 0 ونقولو راها convergente نيشان. وي لامبليكاسيون كاينة من جهة وحدة. صافي نحط هادي مزيان. دونك نمشيو السيري الثانية. عندنا n au carré plus n الغاسين ديال n au carré plus n moins n. هنا شنو غنديرو؟ نمشي نيشان الكوريكسيون باش بلا حيت منقدرش نكتب في البيسي كيعذب شوية. بون هنا شنو درنا الكونجوغي، ضربنا في غاسين دو هادشي اللي داخل بلس n وقسمنا عليها، هي هادي اللي كاينة هنا. صافي الفوق غادي تمشي ليا غتكون او كاري، دونك غتمشي تبقى n au carré plus n moins n. هادي غادي تمشي مع هادي غتبقى n سور هادشي. وبالنسبة للبسط المقام شنو دارو فيه؟ هنا عملنا بالn au carré، عملنا بn au carré تخرج لينا n au carré racine de n au carré عامل 1 plus 1 sur n هي هادي. وبما أن n au carré مع الغاسين غادي تمشي غتبقى n، عملنا عاوتاني بالn n غتعطيني n عامل 1 plus هاداك الشي اللي في الداخل الغاسين غتبقى ليا n وحدة هنا و n في البسط و n في المقام، دونك غادي تختزل. مفهومة لحد الآن؟ مفهمتش نعاودها ليه. مزيان صافي. هنا في الليميت غادي تعطيني 1 sur n 1 sur l'infini هي 0 غتبقى 1 sur 1 sur 2 هي 1 demi. الليميت دونك دابا الليميت ديال هاد لا سيري عطاتني 1 demi différent de 0 دونك نيشان ديفيرجونت. صافي صافي اوكي. لا سيري الثالثة البروف باش خدمها بألامبرت. ألامبرت شنو كتقول؟ ألامبرت كتقول إلا عندك الليميت ديال UN plus 1 sur UN كتعطيك L tel que L صغر من واحد ستريكتومون، دونك هاديك لا سيري راها كونفيرجونت. أما إلا عطاتك L شي وحدة أخرى شي L وحدة أخرى دونك داكشي اللي بقى كلو ديفيرجونت من غير واحد لو كا ديال L est égal à 1 ديالك on ne peut rien dire sauf si L est égal à 1 plus. دونك حتى هاد لو كا كاين هاد لا سيري تكون ديفيرجونت. دونك UN درنا UN plus 1 sur UN نحسبو الليميت ديالها. نحسبو الليميت ديالها هي UN plus 1 دونك N plus 2 N plus 3 حتى ل 2 N plus 2 راه باينة هادي sur UN. دابا هادي هي UN plus 1 وهادي هي UN زعما المقلوب ديال UN مقسوم على 2 N plus 1 لو تو على بويسونس N plus 1 مضروب عاوتاني في هادشي. شنو غادي يمشي لينا؟ غادي تمشي لينا باش نختازلو غادي تمشي لينا N plus 2 N plus 2 غادي تمشي. شنو غادي تمشي عاوتاني 2 N بلاتي واحد الدقيقة 2 N plus 1 2 N فوالا. دونك هادي فككناها درنا 2 N plus 2 على بويسونس N هادي شنو كتساوي 2 N plus 2 على بويسونس N فوا 2 N plus 2 مدرنا والو. دونك دوك اللي فيهم لا بويسونس N خرجناهم بلاصة وحدة.